عادل امام في مسرحيه الواد سيد الشغال باع محمد صبحي وسرق منه اهم دور. الحكايه دي بيحكيها منتج المسرحيه سمير خفاجي، وبيقول ان عادل امام لما اتعرض عليه سيناريو الواد سيد الشغال وافق عليه وراح فعلا البروفات، لكنه كان بيتدلع ويحضر نص ساعه ويمشي. وفي وسط البروفات قرا خبر ان محمد صبحي هيعمل فيلم اسمه زوج تحت الطلب. طبعا عرف ان هو هيعمل دور محلل، وده نفس دوره في الواد سيد الشغال. الموضوع ده جن عادل امام وحس ان محمد صبحي هيحرق عليه فكره المحلل، فراح فورا لمنتج الفيلم ووصف فايز وقال له انا هاخد الفيلم ده من محمد صبحي باي طريقه، والاجر اللي هتحطه انا هوافق عليه. وفعلا فايز ما صدق وادى الفيلم لعادل امام وعمل الفيلم قبل المسرحيه، وضيع على صبحي دور في فيلم مهم جدا. والاغرب بقى بطله مسرحيه الواد سيد الشغال اللي كانت في الاول شريهان، حضرت البروفا الاولى واعتذرت بعدها. جاب بعدها سوسن بدر ومثلت كتير جدا في المسرحيه، لكن المسرحيه اتعرضت 8 سنين فسوسن انشغلت واعتذرت على المسرحيه، فجابوا بعدها مشيره اسماعيل وكملت الدور واتصورت المسرحيه وبقت من اهم مسرحيات عادل امام. في اخر الفيديو، هل انت شايف ان عادل امام اللي عمله مع محمد صبحي صح ولا كان فيه غدر؟